كل التحية لحضراتكم مشاهدينا الكرام، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة قرب حلول عيد الفطر المبارك. أعاده الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية وعلى الإنسانية جمعاء بالخير واليمن والبركات، وندعو الله دائما أن يحفظ بلادنا من كل شر، وأن تبقى دائما في المقدمة هذا الوطن الغالي الذي نفخر جميعا بالانتماء إليه. مرحب بحضراتكم في مستهل إلقاء عدد من القرارات، أو هو يعني إن صح التعبير قرار لمجلس إدارة النادي الأهلي في اجتماعه اليوم، على اعتبار أنه هذه الجلسة هي جلسة مستمرة، وقد التأمت في مقر النادي الأهلي التاريخي بالجزيرة برئاسة الكابتن محمود الخطيب 19 إبريل 2023 لبحث العديد من الموضوعات، لكن كان في الصدارة الحقيقة موضوع مهم بيشغل الرأي العام وبيشغل جماهير الكرة في مصر على مختلف انتماءاتها ومشاربها، خاصة جمهور النادي الأهلي الكبير والعريق. قرار مجلس إدارة النادي الأهلي في جلسته اليوم الأربعاء 19/4/2023، حيث ناقش المجلس في اجتماعه اليوم التوصية المرفوعة من اللجنة القانونية بشأن القرارات التي صدرت مؤخرا عن لجنة الانضباط بحق لاعب النادي الأهلي ولاعب الفريق الأول لكرة القدم محمود عبد المنعم كهربا. وقرر المجلس ما يلي: اعتماد المذكرة العاجلة التي تقدمت بها اللجنة القانونية بالنادي الأهلي للاتحاد المصري لكرة القدم حيال العقوبات الصادرة، وتأجيل قرار المجلس بهذا الخصوص لحين استبيان موقف الاتحاد من هذه المذكرة، الرد عليها، خاصة وأن القرارات المشار إليها تفتقد كل قواعد العدالة. أيضا مطالبة اتحاد الكرة بالإعلان للرأي العام عن أسباب قيام لجنة الانضباط بالبت في شكاوى دون الأخرى، بعدما تجاهلت هذه اللجنة العديد من الشكاوى التي تقدم بها النادي مدعومة بالمستندات ضد تجاوزات فجة واتهامات باطلة وقعت بحق النادي الأهلي ومسؤوليه، ولم يتم الرد عليها حتى الآن. مطالبة اتحاد الكرة بالكشف عن أسباب تسريب العقوبات بحق النادي ولاعبه محمود كهربا عبر وسائل الإعلام قبل الإعلان عنها رسميا، بما يخرق قواعد فيفا في حتمية سرية المداولات والقرارات التي تصدر عن اللجان القانونية. وكذلك المطالبة بالكشف عن الإجراءات التي اتخذها الاتحاد حيال المتسبب في هذا التسريب، حفاظا على المصداقية أمام الجمعية العمومية للاتحاد وجماهير الكرة المصرية. هذا ومجلس إدارة النادي الأهلي في حالة انعقاد، لأنها جلسة مستمرة خلال الأيام القليلة المقبلة بإذن الله. شكرا لحضراتكم، كل عام وحضراتكم بخير. كل التوفيق للفريق الأول لكرة القدم من النادي الأهلي في مباراته المهمة في دور الثمانية أمام نادي الرجاء المغربي الشقيق استاد القاهرة السبت مساء. كل الأمنيات الطيبة تحقيق الفوز إن شاء الله. عيد سعيد لحضراتكم. ندعو الله دائما أن يحفظ بلادنا والنادي الأهلي في المقدمة.